اليوم عندي مجموعة من الساعات راح أشحنها من اليابان إلى العراق مباشر. إلى أحد المتابعين اتصل بي على الواتساب وطلب مجموعة من الساعات. اللي عنده استفسار أو طلب يقدر يتصل بي على الواتساب مباشر. خليكم متابعين وشاهدوا الفيديو للأخير. سلامي للجميع. ومن هاي الشركة راح استلم الحوالة، شركة ويسترن يونيون العالمية. receive يعني استلام، وهنا send يعني إرسال. فناخذ هذه الورقة راح أمليها لاستلام الحوالة. Arriving at Hakamatsu, TT13. 不動産事業を通じて地域貢献を目指す立ち日。 وهذه واحدة من الساعات أخذتها من داخل الشركة. باقي الساعات عندي بالبيت. دائما تحصل الساعات، يعني ما يتلحق عليها الساعات المستخدمة، فدائما من تحصل أشتري مجموعة وأخليهم عندي بالبيت. هذه الأمانة 4 ساعات، وهذه الحوالة هنا مكتوب receiver يعني المستلم، هذا اسمي الكامل، وهذا رقم الهاتف الخاص بي، وهاي كل معلوماتي. هنا مكتوب سيندا اسم المرسل، أنا خافي الاسم مثل ما هو طلب مني بعدم إظهار اسمه. هنا مكتوب country Iraq، البلد العراق. هذا تاريخ الحوالة 22/8/2023، وهذا التوقيع وختم الشركة اليابانية. وهذا المبلغ هو 1050 دولار. شكرا على ثقتكم بي. بعض الحوالات راح تشوفوها باللغة العربية مثل هذه الحوالات، لأن الحوالات داخلية تكون داخل العراق، يعني ما يحتاج تحول لليابان، تقدر تحول داخل العراق إلى شخص مؤتمن. الساعة الأولى سيتيزن، مستخدمة بنظافة أكثر من 90%، ما بها خدوش إطلاقا، تعمل على الطاقة الشمسية. الأسعار راح تذكر بآخر الفيديو. هذه ساعة تيتانيوم، السير والإطار تيتانيوم، يعني مو ستيل. والتيتانيوم، الساعات اللي تيتانيوم تكون سعرها أغلى من الساعات اللي معدنها ستيل. لون الساعة بها ألوان انعكاسية، يعني مثل الأسود على ألوان يعني مثل سمائي أو أزرق مثل ما تلاحظون، بنفسجي. نسميه دارك بلو. هذه الساعة نظيفة جدا، وياها العلبة من شركة سيتيزن. بعض الساعات ما وياها علبة لكونها مستخدمة. الساعة الثانية نيكسون. ساعات نيكسون بها هواي ألوان مختلفة. الساعة فخمة جدا بالواقع. جميع ساعات نيكسون اليابانية تعمل على الباتري. مستخدمة، نظافتها
أقل من 90%. ما بيها خدوش على الزجاج لأنه مضاد للخدوش، بس بيها خدوش على الحزام أو السيارة. وبلغت المشتري طبعا اللي طلبها بنظافة الساعة. وزن الساعة 280 غرام. بالليل أو بالظلام إلها شكل ثاني. بالواقع طبعا أكيد جميع الساعات بالواقع أجمل من التصوير. هذه الساعة بها هواي تصاميم جميلة ومختلفة. اللي يريد يطلب من هذه الساعة، وهذه الماركة نيكسون اليابانية، يقدر يتصل بي على الواتساب. الساعة الثالثة، هذه ساعة أيضا فخمة جدا، ديزل، نظافتها أكثر من 90%، ما بها خدوش إطلاقا. ديزل، وجميع ساعات ديزل تعمل على الباتري. هذه الساعة بالواقع أجمل من التصوير وفوق الوصف، يعني بالواقع بالفخامة والمعدن جيدة جدا، ومو دائما يتحصل منها مستخدم، نادر يتحصل مستخدم. اكو مثلها بألوان مختلفة سير جلد. الساعة الرابعة والأخيرة، أورينت، مستخدمة ما بها خدوش إطلاقا. حاليا متوفر منها مستخدمة لنفس اللون والماركة، نفس الساعة. سعرها $200. الأسعار $250، $300، $300 و$200 لهذه الساعة. هسه لنفرض لو كانت الساعات جديدة، ايش قد تكون قيمتهم؟ $330 للجديد، زائد $550، زائد $580، زائد $620 للجديد. ايش قد صار المجموع؟ $2080 عدا اجوري وعدا اجور النقل الدولي السريع. ايش قد حول هو الاخ؟ $1050. منو المستفيد الاكثر؟ طبعا اكيد المستفيد الاكثر من ناحية السعر والمصدر هو المشتري. خليكم تابعين. نقاش ماس، تم تسليم الشحنة. قلت له زي ماس هاي ما ده هاي قلت له زي ماس قلت له زي ماس
تم شحن الساعات مثل ما شاهدتوا الساعات والتفاصيل. اللي عنده طلب يقدر يتصل بي على الواتساب مباشر. سلامي للجميع.